هذا شو شنط كلها left over، هذا lost baggages. هذا هون، هاي كله هون. هذا lost baggages. احنا هون في مطار انطاليا.